صل وسلم على نبينا محمد عليه السلام صلاة تدوم وتهدى إليه ومر الليالي وطول الدوام. الله الله الله. يا غالبا غير مغلوب، يا غالبا غير مغلوب، يا غالبا غير مغلوب، يا غالبا غير مغلوب، يا غالبا غير مغلوب. Allah. Neler dünya tüseler bihizzi dünya min evvelle ahir. Allah Allah. Allah ya Rabbi. Tövbe ya Rabbi. Nasip aleyh emru ve yüksel aleyhi salat. دواء لكل داء دواء توسلوا به توسل ربكم